صراحة التوقعات، المنتخب، المدرسة الارجنتينية مدرسه عندها ميراث وعندها يعني التقاليد كبيره، عندها ستة ديال الالقاب في كاس العالم، اخرها في 2007 بقيادة الكون اغويرو، اللاعب الشهير مانشستر سيتي واتلتيكو مدريد. كنا تتذكر كذلك الجيل ديال 2005 اللي ما كانش عندنا، لسوء الحظ ان ما وصلناش النهائي انذاك، كنا غنقابلوا الارجنتين، لكن نيجيريا بقيادة جون اوبي ميكال وطايو طايو انذاك تفوقوا علينا بثلاثيه ولعبوا النهائي ضد الارجنتين. المدرسة الارجنتينية مدرسه كبيرة عندها تقاليد من 79 مع مارادونا، اول لقب في كاس العالم انذاك اللي تقامت بتونس بقيادة مارادونا، الى ان وصلوا مرورا بميسي الى ان وصلوا الى كون اغويرو. المدرسة الارجنتينية حتى فهاد كاس العالم هذا الحالية تجاوزت يعني نيجيريا ب 4-0، قارعت المكسيك وفازت على المنتخب المكسيكي بهدفين لصفر، وفازت في الناس في مقابله شرسة ديال كما تنقولوا مقابله الالتحامات البدنية والشراسه المعروفة عن الكره اللاتينيه، تجاوزوا المنتخب الكولومبي. التوقعات ديالي كما قلت لك، الا استطعنا ان نخطفوا اللحظات الحاسمة في اللقاء اللي تيكون فيها واحد ال relâchement mental بالنسبة للمنافس الارجنتيني، لان عندهم دفاع صراحة قوي، راه فازوا برباعيه كاملة على نيجيريا، ما استقبلوا حتى هدف، ضد المكسيك كذلك ما استقبلوا حتى هدف، ضد كولومبيا بالامس، رغم ان المنتخب الكولومبي من اشرس المنتخبات على مستوى القوة البدنية والالتحامات الثنائيات، ما استطاعش انه يتغلب عليهم ولا يسجل عليهم هدف. من اقوى الدفاعات بصراحة في كاس العالم الاندية، كاس العالم الاقل من 20 سنة. ولكن عندنا هجوم شرس تيقوم بالارتدادات بسرعه، عندنا معمه في الجانب، في الجناح الايمن، الحداد تيدير دوك التمريرات الطويلة بعض المرات المعمه وتيديرها في العمق الزبيري. الا استطعنا اننا كما قلت لك دوك les moments forts ديالنا ولا اللحظات الحاسمة ديالنا اللي تنكونوا فيها مستحوذين على الكره ولا في الارتدادات، اننا نخطفوا هدف في الدقائق مثلا ال 15 دقيقة الاولى ولا 30 دقيقة الاولى، ونربكوا مثلا المنتخب الارجنتيني، ويكون السيناريوهات كاملة كما تنقولوا تمشي في صالحنا، نقدر نقول لك اننا نكونوا ان شاء الله نكونوا اقرب لما لا اللقب، رغم اننا تنافسوا مدرسه كروية كما قلت لك عريقة، عندها ستة الالقاب في هذا الكاس العالم المنتخب ديال اقل من 20 سنة، عندها التقاليد ديال التتويج بالالقاب سواء على المستوى الكبار ولا الفئات السنيه. ولكن هذا لا يمنع ان المنتخب المغربي بالمشوار اللي قدمه، بالمنافسين اللي تجاوزهم، اللي هما حتى هما مدارس كروية كبيره، البرازيل واسبانيا وكوريا الجنوبية والولايات المتحدة الامريكية، اقوى هجوم في الدورة هذه، قادرين اننا ان شاء الله بالدهاء ديال وهبي كما قلت المدرب وهبي، التعليمات اللي ممكن يعطي اللاعبين، بالمهارات الفردية، بالجرينتا والروح اللي بانوا عليها هاد الشباب هادو ديال المنتخب الوطني الاقل من 20 سنة، ان شاء الله قادرين اننا ان شاء الله يمالا ان شاء الله نحققوا لقب، نتمنى ان شاء الله نفوزوا به. اكيد نتحلاو بالواقعيه وبالصرامه وكذلك بالفعاليه، اهم حاجة هي الفعالية، وان شاء الله يكون التوفيق، نتمنى يكون من حليفنا هذه المرة. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube، وبارطاجيو الفيديو وديروا j'aime، وتابعوا الدار على مواقع التواصل الاجتماعي.